بسم الله الرحمن الرحيم كلا والقمر والليل إذ أدبر كلا والقمر والليل إذا أدبر كلا والقمر والليل إذ أدبر كلا والقمر والليل إذ أدبر إذا دبر إذ أدبر والصبح إذا أسفر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة كل نفس بما كسبت رهينة أصحاب اليمين
في جنات يتساءلون في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما تنفعهم
كأنهم حمر مستنفرة كأنهم حمر مستنفرة كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسوره بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا بل لا يخافون الآخرة
كلا بل لا يخافون الآخرة كلا وما يلقون إلا أن يشاء الله وما يلقون إلا أن يشاء هو أهل التقوى وأهل المغفرة وأهل التقوى وأهل المغفرة وأهل التقوى وأهل المغفرة صدق الله العظيم. मैं कारी साहब को दुआ देता हूँ, अल्लाह ताला उनकी तिलावत में मजीद निखार पैदा करे, सोज़ व गुदास पैदा फरमाए, लोगों के कुलूब को उसके जरिए से नरम करने की अल्लाह उन्हें मजीद तौफीक अता फरमाए।